السلام عليكم مرحبا ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير ان شاء الله. ونبداو بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين يا رب العالمين. المهم غنصيب معكم ان شاء الله واحد الحليوه بسيطة المهم وزوينه. عندنا اللوز، حمرته غير في المقله، وكاوكاو حتى هو، وعندي سميتو الكوك حتى هو كنحمرو هكا. المهم غسلت الكوك، اللوز والكاوكاو غسلتهم وحمرتهم شوية في المقله. المهم الكوك حتى هو غنحمرو مزيان. نحمرو باش نطحنو. مرحبا ديالي اللي وصل معايا، نتمنى ما ينسانيش من like و abonner، الله يسهل امركم. abonner abonner like، الله يسهل عليكم، وبارطاجيو مع الحباب ديالكم الى عجباتكم، وكنشكركم بزاف. المهم ها هو كاوكاو حمرته غادي نطحنو، ساهله وبسيطة، يعني دغيا دغيا كتوجدوها وما فيهاش مقادير بزاف. يعني انا درت هنا عندي 10 دراهم ديال اللوز، وهنايا عندي 3 دراهم ديال الكوك، وهنا عندي 5 دراهم، يعني 360 خسرت على هاد سميتو. المهم ومفيدة بحال دابا الوليدات وداكشي، باش تبقاو تعطيو لهم شوية يكونوا شوية قويين. غندير هذه ديال هذه ديال الزهر، شوية ديال المهم الزهر فيها المذاق ديال الزهر. وغندير واحد المعلقة ديال الشكلاط او 2 معالق، وربع كاس ديال زيت الزيتون. المهم غادي نخلط بالزيت حتى تجمع ليا. هنا الشكلاط غندير 2 معالق غير باش يحل. الا ما عندكمش الشكلاط يمكن لكم ديروا العسل. ربع كاس ديال الزيت صغير. المهم غتبقاو تجمعوا به حتى يجمع ليكم سميتها. الا خاصكم غتزيدوا الزيت، الا ناقص صافي ما تديروش بزاف، يعني ما تديروش بزاف تولي عندكم ميزانكم تجمعوها وصافي. زيت زيتون ماشي زيت الاخر. ممكن تجي رائعة وزوينه، وزوينه للوليدات بحال دابا يبقاو ياكلوا هذا الشيء مقوي. تجي لذيذة وزوينه، وحتى اللي بغاها يعني يجيو عنده الناس اولا شي حاجة كتجي زوينة في الضيافة، يعني مع سميتو مع قهيوه كتجي زوينة. المهم دابا راني زدت الزيت، انا درت ربع ديال الزيت، انا ما شاركتوش معكم ربع ديال الزيت، ولكن مشيت كنخوي بشوية بشوية حتى تجمعت ليا، ماشي جيت خويتو كله، يعني كنخوي بشوية بشوية تشوفوا عينكم ميزانكم على حساب العجينة باش ما تجيش. ماشي دابا انا جربتها صافي انا مزيانه، يعني ما نزيدش مازال. ربع ديال الزيت راه ما درتوش كله. بقى عندي واحد شوية الشكلاط غادي ندير حتى هو صافي، وغادي نديرو غنرجع معكم. الشكلاط درتها باش يحليها لان ما درتش فيها السكر، ولا ما عندكمش الشكلاط يمكن لكم ديروا سميتو العسل، ولا ديروا سكر كلاصي وديروا كلشي الزيت. المهم هنايا عندي ديك كاوكاو اللوز اللي بقاو ليا، اللي بقى ليا هنا عندي شوية الزبيب والكويغطات فاش غادي ندير. داك اللوز والكاوكاو اللي طحنت بقى ليا داكشي هو غندير منه. كنشد الزبيبه كنديرها الوسط، يمكن لكم ديروا اللي بغيتو، اللوز كاوكاو اي حاجة بغيتو ديروها الوسط ديروها. المهم انا درت الزبيب، نبقى ندير بحال هكا ونبقى نديرها وسطها. كم ديروا الشكلاط داك vermicelle داك اللي غلاض شوية، يمكن لكم ديروه الوسط الشكلاط هذاك ال vermicelle اللي كيكون غليظ شوية. ممكن لكم ديروا اي حاجة، اللوز، كاوكاو، اي حاجة بغيت، pistache، اي حاجة ديروها الوسط. يمكن لكم ديروها بلا والو. وكنبقاو نحطو وسط الكويغطات. هاكا انا كنت غادي نخلط، ندوب الشكلاط ونخلطه مع الكاوكاو واللوز اللي بقى ليا. قلت بلا ما نكثر عليا بزاف تاع الديكور جاك زويون. نخلط ندوب الشكلاط مربع، هذوك الشكلاط اللي مربع ندوبوه ونخلطوه مع سميتو مع هاد اللوز والكاوكاو اللي بقى. قلت بلا ما نكثر عليا نزيد عليا هاد الشكلاط داكشي، نديرها بحال هكا الطريقة هكا زوينة، جات هكا جا زويون. الا درنا الشكلاط بزاف غادي يجي عاوتاني حلو بزاف. اللهم الا بغينا ندير لك الطريقة ديال نخلطوا الشكلاط مع اللوز ونديروهم يعني بحال نغلفوهم بلا ما نديرو الشكلاط في الوسط، نديرو غير الزيت صافي باش ما تجيش حلو بزاف. المهم غادي نبقى غادي بحال هكا حتى انا كنوريكم وكنعاود. ونتمنى يعجبكم هادشي اللي كنشارك معكم الحباب ديالي. المهم راه هادشي راه افكار كاين بزاف، عاد كل واحد والفكرة ديالو صافي. المسائل كاين بزاف، يعني كل واحد سميتو ديالو. ونتمنى يعجبكم هادشي ولا يعجبكم بارطاجيو مع الحباب ديالكم، تفرجوا لينا في الفيديو حتى المهم على الاقل 4 دقائق باش الفيديو داكشي تحسب لينا المشاهدة، حيت الا عايش شوية ولا بنادم يدخل دار like وخرج ما كتحسبش المشاهدة. دابا انا اي واحد كندخل عنده اما كنتفرج في الفيديو زعما كندير الفيديو كنتفرج فيه، اولا كنطلقو نمشي نقضي الشغل الا كان طويل، ولا كان على الاقل 4 دقائق ولا 5 دقائق باش كتحسب المشاهدة وصافي. الا كان عندي شي شغل حتى انا في التليفون ولا شي حاجة كهادشي اللي كندير ضروري باش ما اول ما نضيعوش داك اللي كديري like كديري like وتعليق وتخرجي ما كتحسبش داكشي. هانتوما الشكل ديالها كيفاش جات، كتجي زوينة هكا. ممكن لكم تقدموها حتى للضياف الا جاو عندكم كتجي زوينة. وهذا اللي بقى لي درت لهم هكا، ما عنديش الكاع طويل، درت خليتو معايا هكاك. وهادشي اللي كاين الحباب ديالي. المهم انا قادوهم مزيان لان عزلت عليهم شي كبير وشي صغير وماشي مشكلة، غير انا وبنتي درتهم لبنتي باش المهم بغيت تاخد فوائد شوية من اللوز وداكشي.